السلام عليكم، مرحبا بكم في فورماسيون ديك لا ستركتور. دونك بعد ما تعرفنا في الحصة السابقة على كومون كريي لي بان، كيفاش نكريو هاد لي بان هادو، كيفاش نديرو كذلك كوبي كولي ليهم. دونك اليوم ان شاء الله في هاد الحصة هادي غادي نتعرفو على كومون كريي لي زاتاش ديال بودغ افيك بان او بيان لي زيشونتينيول كيتسمى. دونك اول حاجة كيف قلت لكم في الحصة السابقة خصني نسوبريمي هاد لي بان، من بعد نكريي لي زاتاش ديال هاد لي بان هادو او بيان لي زيشونتينيول، عاد يمكن لي ندير ليهم كوبيي كولي باش يعطيوني نفس لي بروبريتي ديال هاد لي زاتاش هادو اللي غادي نكريي في هاد لي بان. دونك اول حاجة كيف قلنا بوغ سوبريمي هاد لي بان هادو، دونك قلنا كتسيليكسيوني مثلا بان واحد، من بعد كتكليكي على كونترول في الكلافي وكتعزل واحد بالواحد. دونك هذا من جهة. دونك إلا كان هذا من جهة تقدر تضيع وقتك، دونك كاين واحد لا ميثود أخرى كيفاش تسيليكسيوني فقط غير الحوايج اللي باغي تسيليكسيوني وتسوبريميهم، باش بلا ما تبقى تعزل واحد بالواحد، حيت إلا بقيتي كتعزل واحد بالواحد أو بيان كتختار واحد بالواحد من الممكن تنسى شي واحد. دونك في هاد الحالة شنو غادي ندير؟ غادي نكليكي دوبل على اسباس فيد هنا، شي بلاصة خاوية هنا، ونمشي اوتوماتيكمون للجروب دوبجي. ركزو معايا مزيان، جروب دوبجي، ونجي نسيليكسيوني بيس، نمشي لفالور ونكليكي على هاد لابارتي هنايا وندير سيليكسيوني دون موديل هنا، نعزل بان. دونك إلا عزلت هنا بان، دونك إلا عزلت هنا كيف قلت لكم بان، اون فوا كتكليكي عليه هو راه عطاني اوتوماتيكمون بان. دونك ندير موديفي ابليكي اوكي، هو عطاني هادوك لي بان اللي بغيت نسوبريميهم. ندير ابليكي اوكي، مي اول حاجة بوغ سيليكسيوني هادوك لي بان خصك تجي لا باغ دو سيليكسيون، هي هادي، ونكليكيو على هاد الفليش هادي باش نديرو نديسيليكسيونيو كلشي صوف لي بيس. ها هما بالنسبة لسيليكسيوني لي بيس، ها هو يعني لي بيس هما الوحيدين اللي تسيليكسيوناو ليا هنايا. نجي نعزل ديك الساعة حاجة اللي بغيت نسوبريمي، كليكي هنا ونسيليكسيوني، كليكي هنا مثلا سيليكسيوني، ولكن مبغيتش نسوبريمي هادو، كليكي هنا نسيليكسيوني مثلا. دونك كيف قلنا كتكليكي هنا من هاد البوان حتى لهاد البوان وتسيليكسيوني كلشي صوف هاد لي كاطخ، كليكو على كونترول ونعزل فقط هادوك اللي مبغيتش نحيد. من بعد نكليكي على سوبريمي في الكلافي. فوالا انا حيدت هادوك لي بان اللي مبغيتش، باقي ليا فقط لي بان اللي غادي نكريو ليهم لي زيشونتينيو ديالهم. دونك متنساش تعاود تسيليكسيوني في هاد لاباغ هادي، تكليكي على سيليكسيوني تو، حيت الا كليكيتي هنا ما يوقع حتى حاجة. دونك ضروري خصك تجي تكليكي على سيليكسيوني هنا، عاد يمكن لك تكليكي دوبل كليك في سباس فيد هنا، مشي لجروب اوبجي ونكليكي على هادي وندير موديفي ابليكي اوكي. فوالا دونك انا سوبريميت هادوك اللي مبغيتش. حنا علاش وريتكم هاد لا ميثود هادي؟ حيت بارفوا كيكونوا مثلا شي كومبوزون هنا، مثلا يقدر يكون شي كومبوزون هنا وعاودتيه بشحال من بلاصة ومن بعد ما عجبكش، ولا شي بان ولا شي بودغ ولا شي حاجة، ميمكنش تبقى تسيليكسيوني فشي ستركتور مثلا يكون كبير بزاف تبقى تسيليكسيوني واحد بالواحد. دونك هادي هي لا ميثود لي ساهلة بوغ سيليكسيوني هادوك لي بيس لي بغيتي تسوبريميهم بوحدهم. بيان، دونك دابا غادي نحاولو نكريو لي زاتاش ديالنا. بوغ كريي هاد لي زاتاش و بيان هاد لي زيشونتينيو لي ما بين بودغ اي بان، كنمشيو توجور للكاتالوج دي كومبوزون، كنكليكيو هنا. دونك إلا مشينا لكومبوزون بودغ راه كنلقاو هادوك لي زيشونتينيو، كنلقاوهم هما هادو اتاش بان. سينون
تقدر تكتب هنا السمية ديالو، واخا غير 3 الحروف الأولين طابيهم هنا ودير فوالا. دونك هو عطاني بان إيشونتينيو فوالا. دونك نكليكي عليه ونجي نكليكي على اوتر، عاد نكليكي على بان ونكليكي على لا غوليت باش نفاليدي. دونك فوالا يجي فاليدي هداك لاطاش ديالي هو دار. دونك شنو غندير في هاد الحالة؟ اون فا ريدوير هاد الفونيتر، ندير بوطون دروا انتيريبسيون ونكليكي دوبل على هاد الكومبوزون باش نموديفيه. مي قبل ما نموديفي هاد الكومبوزون كندير كونترول ار باش نشوف البلاصة اللي غادي نموديفيه باش تبان ليا مزيان البلاصة اللي غادي نموديفيه. دونك الا لاحظتو هنايا هاد لاطاش وبين هاد ايشونتينيون محطوط ليا فوق البان. دونك خصني نموديفي ما بين لاكس ديال هاد البان مع هاد الاكس ديال هاد البولون او بيان ترو. بوطون دروا انتيريبسيون كليكي عليه دوبل ونجي هنا. دونك لا ديستونس اونتر اكس ديال البان مع هاد الاكس هذا هي هادي. دونك نجي نموديفي هنا ندير 80 وندير موديفي. لاحظتو هي غتشونجا لينا. من بعد غادي نمشي للبولون نخليوها ديامتر باغ ديفو يعني 12 كلاس او بيان لا كاليتي توجور كنعزو حنا H88 هوت ريزيستونس. لا توليرونس قلنا جوج وكيعطيك اوتوماتيكمون ملي كتكون يعني من واحد من ديامتر 1 حتى ل 10 كيعطينا لا توليرونس واحد. ملي كنفوتو واحد كيعطينا جوج في لا توليرونس. دونك هنا موديفي ابليكي اوكي موديفي ابليكي اوكي وديسيني فونيتر. دونك هنا نكليكي هاد الكومبوزون بلا ما نعاود نكليكي عليه نمشي فقط ناغوندير هاد الفونيتر ونكليكي على ايشونتينيو ونغيدوير هاد الفونيتر ونمشي نعزل حيت نفس لي بروبريتي لي درنا لهذا كيبقاو يعني محافظ بهم هنا في هاد لي كومبوزون. نجي نكليكي على بوتر ونكليكي على بان الاول بان الثاني ونفاليدي بلا غوليت. نمشي كذلك لهذا الاول الثاني فاليدي بلا غوليت. نمشي كذلك للبوتر بان الاول بان الثاني نفاليدي بلا غوليت. كذلك هنا نفس القضية لي زوطخ كاملين هنا هنا فاليدي. بيان. دونك هادو كاملين هما عاطيني السونس ديالهم لتحت. دونك باقي ليا هذا في ليكستريميتي هنا خصني نموديفيه تا هو. دونك اشنو غندير في هاد الحالة؟ نكليكي عليه دوبل كليك على كومبوزون ونمشي لبارامتر كرياسيون داتاش ونموديفي هنا كان غوش حنا نردوها دغوات. كليكي على موديفي ابليكي اوكي. دونك هو تموديفي لينا. بيان. دونك وصلنا كرينا هاد لي زاتاش. دابا خصني ندير لهم لي زاتاش بلي بان ديالهم كوبي كولي في هاد لو سونس هنايا. دونك اشنو غادي ندير؟ اون فا سيليكسيوني هاد لي بان كليكي على هذا وكليكي على توجور كونترول في الكلافي عاد سيليكسيوني البان لي بغيتي تسيليكسيوني. نحاول نحيد هذه نديكاليها هنا هنا فوالا. راه اون فوا كتسيليكسيوني هاد البان راه حتى لي كومبوزون كيمشيو معاه الا درتي كوبي كولي. نكليكي على بوطون دروا ندير كوبي سبيسيال ميغوار او بيان لينيير. نجي انا ما عارفش لا ديستونس كيفاش غادي ندير كوبي كولي. دونك نجي لهادوك لي بوين اللي ديجا كرييت في الاول من هاد البوين فين غيدارو لي بوين حتى لهاد البوين. لو نومبر دو كوبي نورمالمون واحد جوج ثلاثة أربعة. ندخل ربعة هنا وندير كوبي كولي. بيان. دونك أنا درت كوبي كولي لي بان ديالي مي بقالنا حاجة وحدة هنا اللي كيعطينا بالصفر
خصنا نحاولو نموديفيوهم حيت مدايزينش، حاجة مدايزاش كيعطيها لك بالصفر. دونك هنا نجي نكليكي على داك الكومبوزون نيت نكليكي على هذا نكليكي على هذا دوبل، ونجي نكليكي على بارامتر، بلاصة كرياسيون داتاش موديفي ندير اوليو دو غوش ندير دغوات. دونك بلا ما ندير موديفيكاسيون نمشي نسيليكسيوني هادو كونترول، غنضغط على كونترول ونجي نسيليكسيوني لي بغيت. دونك إلا لاحظتو هذا خصو يرجع العكس، مي حنا غنكليكيو عليه ماشي مشكل باش تشوفو لي غو فين كاين. دونك ندير موديفي، ابليكي، اوكي. دونك إلا لاحظتو ها هما كاملين دات ليهم لا موديفيكاسيون سوف هذا لي في ليكستريميتي هنايا. دونك نكليكي عليه دوبل، نمشي للبارامتر توجور، هذا غنديرو ليه العكس حيت هو كان ديجا دغوات، دونك حنا غنردو غوش. فوالا انا كرييت لي زاطاش ديالي. دونك في هاد الحالة دابا اشنو غادي ندير؟ خصني ندير كوبي كولي لهاد لي زاطاش ديالي في الجهة الأخرى. بيان، دونك اشنو غادي ندير في هاد الحالة هادي؟ خصني نسيليكسيوني هاد لي بان بعدا هما الأولين، وليدو سيليكسيون هاد لي بان مبقاش نسيليكسيوني واحد بالواحد. دونك كنكليكي دوبل على اسباس فيد هنايا، أي بلاصة كليكيتي عليها فشي بلاصة خاوية هنا، نمشي لجروب دوبجي، نعزل بيس، هاي هو ديجا راه بان عزلناه في الأول. دونك يكفي أنني نكوشي هنا وندير موديفي، ابليكي، اوكي. دونك فوالا جي سيليكسيوني هادوك لي بان، مي il faut faire attention، خصك ترد البال اشنو مسيليكسيوني هنايا فهاد لا بار دو سيليكسيون. دونك خصني نكليكي على هاد لابارتي هادي باش ندي سيليكسيوني كلشي صوف لي بيس هما الأولين، هما الوحيدين لي تسيليكسيوناو ليا. حتى إلا كليكيت هنا راه صافي راه ديجا سيليكسيوني. شنو غادي ندير دابا؟ قبل ما ندير كوبي كولي لهذا خصني نشونجي البلون ديالي. كيفاش غادي نشونجي البلون ديالي سيفون؟ يعني باش يرجع ليا البلون العادي الأول اللي كان ديجا عندي سيفون اكس يكغيك زد، كنكليكي على هذا بلون دو طرافاي باراليل او بلون اكس يكغيك زد، دونك نكليكي عليه وندير شونجي، اوكي. ولا ندير كونترول بي هو الأول، ندير كونترول بي بور شونجي ما بين الفونيتر والفونيتر، يعني إلا كانت 3 دي باش تعطيني فيون بلون وكليكيتي عليها راه نفس القضية بحال موديفيتي هنا بحال موديفيتي ليها. بيان، كنرد هادي بلاصتها ونجي نكليكي من هاد القنت حتى لهنا ونسيليكسيوني لي بان ديالي ونكليكي على بوطون دروا كوبي سبيسيال. هنا غنستعملو ميغوار، دونك ميغوار من هاد لاكس دو سيميتري حتى لهاد لاكس هذا، ونكليكي على كوبي كولي بوطون دروا انتيريبسيون. دونك إلا لاحظتو هاهما لي بان ديالي، إلا درت كونترول بي هو غادي يعطيني لي بان ديالي، مي خصني نافيشي دابا يعني ستركتور ديالي. اشنو غادي ندير في هاد الحالة؟ ضروري خصني نجي لاباغ دو سيليكسيون، هادي مبقا عندي مندير بها نفيرميها، دونك خصني نجي لاباغ دو سيليكسيون ونسيليكسيوني كلشي. عاد يمكن لي نكليكي دوبل هنا ونمشي لجروب دوبجي ونديزاكتيفي هادي، ونكليكي على موديفي، ابليكي، اوكي. موديفي، ابليكي، اوكي. دونك فوالا انا كرييت لي زاطاش ديالي. مي إلا لاحظتو راه عندي شي وحدين هنا بالكولور صفر، اشنو غادي ندير في هاد الحالة هادي؟ دونك خصني نموديفيهم، دونك نجي نكليكي على
هذا شنو واقع لي زاتاش هنايا، نكليكي دوبل ونمشي للبارامتر كرياسيون داتاش، نردها غوش موديفيي، دونك فوالا هي عطاتني بالخضر. تقدر تجي تكليكي على هذا، تقدر تجي تكليكي على هذا ودير موديفيي، تقدر سيليكسيون تبقى وحدة اللي بغيتي نتايا. دونك هنا موديفيي، بغيتي تسيليكسيون تبقى وحدة ماشي مشكل، فوالا. نجي كذلك كليكي على هذا وندير موديفيي. دونك هذا ملي مدارش شونجمون خصني نردو دوات موديفيي ابليكي اوكي. دونك فوالا انا كرييت لي زيشانتينيو ديالي افيك لي بان. بيان، دونك في الحصة المقبلة ان شاء الله غادي نحاول نخدمو لي ليس.